ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ انا مروه من قناه جهاز العروسه والعنايه بكمالها. النهارده هوريكم هي وصفه او طريقه كده يعني غريبه شويه. ممكن تكون ما سمعتوش عنها قبل كده، بس بصراحه انا جربتها ونفعت معايا قوي. دي هتخلي هدومك السوداء ترجع للونها الاصلي وكانك لسه جايباه. الطريقه بسيطه جدا وحلوه قوي. هتعملي ايه؟ اهو ده اولا عندي قميص اسود. بصوا شايفين هو لونه كده، يعني هو بهتان شويه. هحطه في اي حاجه عندي، اي طبق عندي او حله زي كده. وبعدين اشغل الميه، حله ميه اهو. وهتجيبي اي كيس شامبو اسود زي ده مثلا كده اهو. ده كيس شامبو اسود انا جايباه من بتاع الصابون معين، وهدلقه في الميه بتاعت اللي فيها الهدوم بتاعتك. هوريكي دلوقتي ازاي. اهو كيس اهو شامبو كده. احنا بنملي الميه بس كده يا بنات. كده حلو خلاص. نقفل بقى الميه، وبعدين هفضي الكيس في الميه اهو. هنفضي كيس الشامبو كله في الميه، يكون الشامبو من جوه غامق، اللون الغامق ده كده. الكيس من بره يكون لونه اسود كده. انا فضيت الكيس كله اهو. هبصوا هوزع بس الشامبو في الميه كده كلها اهو. لازم تتاكدي ان الشامبو كله اتوزع في الميه. وبعدين طلعي بس كده الهدوم وتدخليها تاني عشان تتشرب من الشامبو والميه. تقريبا بصوا اللون هو بدا، يعني ايه، حاسه ان هو بصوا بدا يسود شويه اهو. طبعا عشان في الميه لما تنشف هنشوف برضه اللون، هتشوفي انت اللون بنفسك لما يتغير. بس كده يا بنات. وهتسيبوها لمده يوم، وبعد كده تاني يوم هتطلعيها من الميه. هتشطفيها بس من غير ما تعصري وكده، لا يعني حاولي تنشفيها بالراحه كده من غير ما ايه تعصري جامد وتكرمشيه بس. وزي ما هو كده تنشريه، بس في حته تكون يعني يا تنشريه بالليل وتشيليه قبل النهار ما يطلع، قبل الشمس ما تطلع كده، عشان ما ينفعش اصلا اي هدوم سودا نحطها في الشمس كتير. وبس. وان شاء الله هتلاقي اللون بدا يظهر شويه. ممكن تعيدي الخطوه كمان مره كمان، اللون هيبقى احسن ويرجع زي الاول. وشكرا لكم يا بنات. لو عجبكم الفيديو ابقوا اشتركوا في القناه واعملوا لايك للفيديو وكومنت. مع السلامه.